أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم اليومية طعم ومطعم، من خلالها رايحين تتعرفوا عن مطاعم جزائرية وأجنبية، وبالتأكيد عن أطباق جزائرية وأجنبية. لحقنا المطعم ميت ذا ميت الموجود بحيدرة، خلونا ندخل نشوفوه، يلا. مساء الخير. مساء النور، مرحبا بك. الله يسلمك. أعزائي المشاهدين، معنا مسير مطعم ميت ذا ميت السيد بلوشراني عدنان. اكزاكتومون. الله يسلمك. قولي سيدي، وعلاش سميتوه ميت ذا ميت؟ ميت ذا ميت هي كلمة اون انجلي باللغة الإنجليزية اللي معناها رونكونتري لا فيوند. يعني قابلوا تلاقاو لقاء مع اللحم. لو كليون كي يدخل لهنا يقابل يتروف اون فاريتي دو فيوند اكزاكتومون. قولي سيد عدنان، وشنو هي الأطباق الرئيسية تاع المطعم؟ الأطباق تاعنا هي الفيلي، لونتروكوت، ليسكالوب، يعني لي فيوند روج و لي فيوند بلونش. تري بيان. نتوما ديروا طبخ شرقي ولا جزائري ولا نو انترناسيونال، سي فاري. داكور، ماشي طبخ سبيسيالمون تاع الجزائر ولا محلي. اكزاكتومون. تري بيان. واش حضرتوا لنا اليوم؟ اليوم حضرنا لكم طاجين، سي ان ميكس دو فيوند، سي اون كرياسيون تاع لو شيف تاعنا. تري بيان. وشكون راح يقدم لي المكونات وطريقة التحضير؟ هادي نخليك تشوفيها مع الشيف تاعنا اللي هو الشيف يوسف. تري بيان، يلا نشوف. أعزائي المشاهدين، أنا مع رئيس طهاة مطعم ميت ذا ميت يوسف عيقون. مرحبا بكم. الله يسلمك، الله يسلمك. اللي رايح يقدم لنا اليوم طبق خاص، سي ان بلا ميزون تاع ميت ذا ميت، واللي هو طاجين ميت ذا ميت. دونك سي فوتر كرياسيون. نعم. تري بيان. وشنو هي المكونات؟ مكونات عندنا بلون دو بولي، عندنا طرونش دو فيلي، عندنا بولات بلج، عندنا لي شامبينيون، عندنا كاروت كوي لونغلاز، عندنا بيرسيل، عندنا سيترون ميال، عندنا صوص صوجا، عندنا بوفر نوار، عندنا السل، وعندنا الجنجبر. وهذا قلنا لي زامون دي فيلي. داكوغ. في زيت الصوجا ولا الصويا كاين نوعين، كاين مسكره ونورمال. ونلقاوها هي نفسها عندها لو ميم غو في جميع المحلات، نلقاوها متواجده ولا لا؟ نعم. داكوغ. تري بيان. كيفاش نحضروا هذا الطبق؟ بون نصوتيو لي 3 فيوند دون اون بوال. باش بالزيت زيتون ولا زيت زيتون والبر. وعلاش؟ دي بر. بون ناجوتيو لو بر باش ما تحرقلناش زيت زيتون. داكوغ، تري بيان. و بور دوني بلوس دو غو. بون نزيدو ناجوتيو لي شامبينيون، لي كاروت. كيف نصوتيوهم معاهم؟ نصوتيوهم معاهم. في نفس المقله ولا كل وحده في مقله وحدها ومن بعد نخلطوهم؟ بون نقدروا نديروهم في نفس المقله، كما نقدروا نديروهم في 3 بوال. بصح شكون اللي يعطي ان غو ميور؟ سي بوكو كيديروهم في مقله وحده. و بون المويوم افيك ان فون بران. تري بيان. ومن بعد بون نموليو. بون عندنا بور اسيزونمون، عندنا بوفر نوار، عندنا السل، عندنا جنجبر. هادو نخلطوهم معاهم بور دوني دو غو. بور دوني دو غو. وهذه مع لا فان جيماجين. هذه على لا فان مع وهذا كيف مع لا فان. نعم كيف. داكوغ، تري بيان. يوسف عيقون، كملنا من لو بلا برينسيبال، نروحوا لونطري اللي حضرتها لنا واللي هي سي سالاد فاريي ريش تري غورموند. بيان. تري بيان. هذه ثاني لا سبيساليتي تاع ميت ذا ميت. بون نقدروا نقولوا سي سبيسياليتي تاعها. تري بيان. اعطينا المكونات. مكونات عندنا لاباش، عندنا اناناس، جزر رابي، عندنا بيتراف رابي، عندنا لي كورنيشون، عندنا لي زاسبرج، عندنا كور دو بالمي. كور دو بالمي حبس لي فيه هذه، سي كوا هذه؟ هذا بون قلب ينحو من النخله. عندنا كونكومبر، عندنا مايس، عندنا طوماط سيريز، عندنا لي زوليف نوار، وعندنا لي زيشارلوت. كيفاش نحضروهم؟ بون نكوبيو لي باش، لي زانانا، بون لي كورنيشون،
بون نديرو سمو لا ليتو نديرو نومبورت بياس. ديروا نوع واحد من السلطه ولا تخلطوا انواع درنا متعدده؟ اختار كاين درنا مرة، نوع واحد كاين- من السلطه درنا لا ليتو. داكوغ. ومن بعد كيفاش تخلطهم ديريكتومون افيك اون فينيغريت عادي؟ بون سان ديريساج ماشي كلشي مخلط داكوغ تري بيان. أعزائي المشاهدين أنا مع السيد مراد مالك مطعم ميت ذميت. مرحبا بكم. الله يسلمك الله يسلمك. رايحين ندوقوا لي بلا اللي وجدناهم tout à l'heure. Exactement. Alors on va commencer par l'entrée ou la salade. C'est une salade variée, un tagine maison, c'est un mix de viande, c'est un sucré salé. تري بيان. راني حابه ندوق هذاك قلب النخله اللي هضرتوا لي عليه. سي بون ميرسي بوكو. قل لي نعم. وشنو هو السكري تاع الاناناس في لا سالاد؟ Ça participe à la fraîcheur d'une entrée. Quand on mange une salade de fruits, ça rafraîchit le corps. Surtout le goût هذايا سكري مع c'est une sauce من الفوق la vinaigrette et tout. Vraiment il est particulier. هذا c'est du gruyère j'imagine. Du gruyère, exactement. هذايا قلب النخلة, cœur de النخله palmier. اللي قلنا بسم الله. C'est délicieux. On va passer directement le plat principal تاعنا. D'accord. Voilà. Pardon, je vous dépasse. Donc هنا عندنا قلنا la viande hachée مع La viande hachée. مع le bœuf Bah, le bœuf et le poulet, le poulet. Le les blanc carottes, les champignons de Paris entiers. poulet. ومن الفوق اللوز نديروا اللوز Faut ندردروا شويه لوز. je suis à loose. C'est quoi le secret? C'est le secret, c'est du pour ça, c'est le sucré salé. كيما الحمحلو في رمضان, c'est un Très sucré. bien. وهذه اعزائي المشاهدين سي هذا سي دو ميل مع خلط مع مع القارص. القارص اللي هضرنا عليه تو تالور. دونك يسقي به من الفوق. هذا ان بلا فريمون مغذي جدا جدا جدا. Il est très calorique على كيما يقولوا. وي بلان دو توت لي فيوند مع اللوز والعسل والقارص. Merci beaucoup. Je vous en prie. Bismillah, on va commencer par ça. صحتك. Allah يسلمك. Vraiment, c'est un goût unique. Je découvre. C'est une saveur que je n'ai jamais. C'est la première fois اللي ندوق هذه الأكلة. فكرتني تاني شوية في اللحم الحلو. Exactement, il y a une partie. Voilà, tout ce qui est مسكر. C'est-à-dire que notre chef a fait de sorte à ce que ça soit un plat algérien, Moderne, un tagine traditionnel, plus le côté viande, Donc poulet ça devient un plat international. international Bismillah, on va algérien. goûter le riz. Le riz C'est un riz مسكر. basmati. باسماتي مسكر دونك درتوا له من قبل ان بو دو ميال ولا من الاول سي Non, فري comme كاين مشماش زاد تلقى عليه زاد تلقى عليه. تري بيان دوك انا جي رماركي بلي vous avez mis هنايا اون بيتزا Ça, c'est une pizza maison. وشنو هي الخاصيه تاعها Si la déjà, sa forme, elle est originale. وي Vous avez sur les côtés, là, c'est des bordures au fromage. تري بيان Et vous avez, c'est un mix entre la pizza poulet, la végétarienne, le sucré, le thon, la napolitaine qui sont à base d'anchois et de capre, et la pizza viande avec des champignons. على بالك انا نموت على البيتزا ما حاش ناكلها كامل تو سويت بصح معليش ندوق شويه ما كي فيش. يخلص البرنامج ناكل منها. بصحتك. الله يسلمك ميرسي بوكو. حدثنا شويه على هذه البيتزا. هذه نخدموها avec la pâte italienne, c'est la pâte fine. Parce qu'il y a deux sortes de qualité. Il y a la pâte épaisse, c'est la pâte américaine. On a préféré faire la pâte fine italienne parce que En tout cas, elle est très bonne, يعطيكم الصحة. الله يسلمك. تلقاها موان ديجا كيما يقولوا بالعربيه في الدارجه تاعنا.
سي تيلمون بون كو على بالي بلي جو با ماريتي وما حاجه نكمل الحصه دونك اوبليجي كو جو ماريت درك داكور. باش نقدر نكمل الحصه. وثاني يعني نشوف عصير الموخيتو. موخيتو نعم. واش تقول للناس اللي ما يعرفوش وشنو عصير الموخيتو؟ هذا سي مخدوم à base de jus de citron naturel, la menthe fraîche, un tout petit peu de sirop de menthe pour donner un peu de couleur. جد منعش. ou les glaçons ou la décoration تاع البرمان تري تاعنا. بيان. كاين بزاف اللي يحكموا هاد لي غلاصون يكونكاسيوهم ياكلوهم. يكونكاسيوهم نعم. تري بيان. او هذه سي لا سيربريز سي نوتر ديسير. او الحق لو ديسير تاعنا إلي جولي. لازم يفيلميو لا ديكوراسيون منايا. سورتو لا تراس تاع لا كويير مع لا فورشيت. مع لا فورشيت. اون فا لو غوتي. هذا معروف انه مخدوم بالقهوه ولي بسكوي. Mais là, je l'ai pas fait avec le café pour vous. داكور. بسم C'est الله. احكينا مخدوم شويه عليه. C'est le mascarpone bien sûr, اه. mais au fond il y a du Nutella et une salade de fruits. انا لازم نختم الحصه باش نقدر نستمتع بكل هذا الاكل. ما فيش مشكل. سيد مراد نشكرك على استقبالنا في مطعم ميت دميت. الله يسلمكم مرحبا نتمنى بكم. لك المزيد من النجاح في ميدان لا ريستوراسيون ان شاء الله. وان شاء الله نتلاقاو في فرصه اخرى. ان شاء الله. اما انتم اعزائي المشاهدين ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو ان شاء الله في عدد مقبل. باي.